السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقي عليك تحيتي بادئ ذي بدء. أستاذ ما طول سلامك هالطول أكيد مبين عليك أنت خوش ولد. أستاذ لقد أشبعوني ضربا ألف رحمة لوالديك، قل لهم أن يتركونني وشأني. لقد وصلتني أخبار عنك بأنك أسأت الأدب في الجامعة يا فتى. تبا لهم مولاي، وينك ايش حكي؟ مولاي أنا كنت ذاهبا إلى السنتر فلقيتها أمام الفتاة فقلت لها أعطينا المزمة فشالوني والآن يم مكاني. هل أنت من مدينة بغداد؟ إنه أبي والله مش أنا، إنني أتيت إلى الدنيا فلقيت نفسي في بغداد. هل تتحدث الفصحى من مصرية يا فتى؟ أنت من بغداد، فلماذا تم قبولك في جامعة الموصل؟ أستاذ القبول المركزي لقد صمت أجدادي وأجداد عشيرتي فأتى بي إلى هنا يمكم. لكنها جامعات الولاية تختلف عن جامعاتكم يا فتى. باع الخشوع. مولاي أنت كم مرة مفجر روحك؟ بفعلتك النكراء هذه ستحصل منا على 90 جلدة. أستاذ أنا لو مطلع 90 كان هسه هندسة ببغداد أستاذ. وماذا ستفعل لو كنت في جامعة بغداد؟ سألتني أستاذ أكيد أول ما يعني أريد أداوم أصبغ شعري أبيض، كلي بوليس أسود كله كبير يخافون منه الناس، كم شيء هيك بوت واصل للركبة أستاذ. ولماذا كل هذه الجلبة؟ أستاذ غير حتى أفاجئهم، يعني هسه هنا إذا أريد أفاجئكم شو أسوي؟ أفجر روحي يلا تتفاجئ، شو أسوي لك؟ لا تجعلني أغضب منك، فملابسك لم تعجبني البتة. شنو؟ البتة. الله أستاذ وين وديتني، ذكرتني ببغداد أستاذ. هاي البتة إذا تحط لها وين تصير بتاوين يمنا ببغداد، أموت عليها أنا. لا تغير الحديث، كلمني على ملابسك. أستاذ أنا كشيخ مو بيدي أستاذ، أنا أحب ألبس باته خضراء وياها مناظر خضراء، يعني أحب أنسق هنا يمكم إذا ألبس مناظر خضراء شو أنسق حزام ناسف أخضر وياها أستاذ. يعني نحن لن نقتلك ولن نعذبك. وينك ايش حكي أستاذ؟ صرت سفرة مال كتل يمكم، هاي عيني باوحة كتلوك مال صبغ مو عين أستاذ. أقصد في القادم يا ولد، أقصد في القادم. قادم. وعقابا لك سننقلك إلى جامعة داعش. وين؟ جامعة داعش. لا أستاذ أنا هاي مسولفي لي عليها أكثر من ما مسولفي لي على عم بابا، الله يخليك. صح يا فتى. أستاذ يا صح يا فتى، العميد مالتها كازاخستاني اسمه قاسيموف مقول على صبري حرة من بعيد. صح يا فتى. أستاذ هناك يقول لك الأسئلة مالتهم تختلف، يعني السؤال الأول فجر ما يلي، السؤال الثاني اذبح ما تحته خط، السؤال الثالث هجر البيت التالي. أستاذ صح يا فتى أقول لك. أستاذ هناك الطالب لازم يصير مترجم، عندك دكتور صيني، عندك دكتور أفغاني، عندك دكتور شيشاني، شو سواني؟ اشتري كتاب تعلم اللغة الشيشانية في 7 أيام؟ لماذا لا تتجه إذن إلى التعليم الأهلي؟ لدينا أيضا تعليم أهلي. أكو ايش حكي؟ نعم. ايش قد القسط يمكم؟ 2 مليون درهم. يعني إذا فجر روحي يصير 1,000,000؟